امرأة هندية تلد طفلاً يهز العالم ويشهد أن القرآن حق. سبحان الله. ولكن إذا كنت مسلماً ادعمنا بإعجاب لنعرف عدد المسلمين في هذا الفيديو، ولا تنسى أن تصلي على النبي في كومنت. أولاً، ولادة طفل برأسين. ولد طفل برأسين صباح الاثنين الماضي لأم تبلغ من العمر 20 عاماً في مستشفى جامعة جواهر النهر الطبية بمدينة أجمير شمالي الهند، وكان يزن عند الولادة حوالي 2.5 كيلوغراما، لكنه فارق الحياة بعد 32 ساعة فقط من الولادة. ويقول الدكتور جاي بركاش ناريان الأستاذ المساعد في قسم طب الأطفال بالمستشفى إن كل من سمع عن هذه المعجزة الطبية حاول أن يلقي نظرة على الطفل الذي ولد برأسه، وكان هذا هو الطفل الأول لزوجه، لذلك لم يستشير طبيبا خلال فترة الحمل، ولم يتخذ الإجراءات اللازمة بحسب صحيفة ديلي ميل البريطانية. وأنهت الأم فترة الحمل كاملة وكانت بصحة جيدة بعد الولادة، لكن الطفل كان يعاني من صعوبات في التنفس. ودرس الدكتور ناريان إمكانية إجراء عملية للطفل، لكنه وجد ذلك أمراً بالغ الصعوبة، حيث تعتبر عملية فصل التوائم ممكنة في العادة، لكن بمثل هذه الحالة بدا الأمر مستحيلاً. وعلى الرغم من حاجة الطفل للعناية الفائقة، إلا أن والديه أصر على اصطحابه إلى المنزل، متجاهلين تحذيرات الأطباء والمخاطر الناتجة عن ذلك، مما أدى إلى وفاة الطفل بعد 32 ساعة من ولادته. سبحان الله. ثانياً، صور وصول طفل برأسين من أسوان لمستشفى أسيوط الجامعي. وصل ظهر اليوم بمستشفى الأطفال الجامعي بمحافظة أسيوط أول حالة نادرة جداً لطفل ذكر مولود برأسين ملتصقين وأعضاء وأجهزة مكتملة لطفل واحد قادماً من مدينة كومآمبو محافظة أسيوط. وقال الدكتور إبراهيم على رئيس وحدة جراحة الأطفال المبتسرين بمستشفى الأطفال الجامعي أن الحالة هي الأصعب والأكثر تعقيداً بين حالات الأطفال المولودين حديثاً، سواء لحالات توأم ملتصق أو حالات لأطفال فردية بعيوب خلقية، مشيراً إلى أنه منذ وصول الطفل إلى مستشفى أسيوط وبدأ فريق طبي متخصص في إجراء كافة الإشعاعات والفحوصات اللازمة، وكذلك استشارة المجموعات العلمية والمتخصصين على مستوى العالم في جراحة الأطفال، وذلك لتقرير مصير الحالة سواء بفصل الحالتين من عدمه. وأكد الدكتور أنه من الوارد جدا أن يظل الطفل على هذه الحالة لخطورة الفصل، وأن ذلك سيتم إقراره لاحقا عقب الانتهاء من الإجراءات الطبية المطلوبة. وقال والد الطفل محمد فراج أحمد 37 سنة المقيم بعزبة الواحد تابعة لدائرة مركز كومآمبو شمال محافظة أسوان: زوجتي تبلغ من العمر 25 سنة، ومع شعورها بآلام الولادة ذهبت مباشرة إلى عيادة أحد الأطباء بمدينة كومآمبو لأنها تتابع حالتها من البداية خلال فترة الحمل، وتم إجراء عملية قيصرية لطفل برأسين وقلب واحد، وأن لدي طفلة أخرى سليمة وطبيعية تبلغ من العمر عاماً ونصف. ثالثاً، امرأة تنجب طفلاً برأسين في الهند. أنجبت سيدة هندية طفلاً برأسين تمكن من تحدي توقعات الأطباء، وعاش لمدة 30 ساعة قبل أن يفارق الحياة نتيجة مشاكل في التنفس. وكانت السيدة أنيتا تيواري 28 عاماً قد أنجبت طفلها صباح السبت الماضي في مستشفى ستار بولاية أوتار باراديش شمال الهند. وتحول الطفل إلى حديث المدينة، حيث تجمع الناس خارج المستشفى للاحتفال بولادته، وأطلقوا عليه لقب الطفل المعجزة. وبعد وقت قصير من الولادة قالت أنيتا لوسائل الإعلام:
اعتقدت أن طفلي سيكون كباقي الأطفال، لكنه لم يكن كذلك، وكنت أتمنى أن يكون طفلاً طبيعياً، لكن الأمر مأساوي ويصعب التعامل معه. وكانت أنيتا تنتظر بشوق ولادة طفلها الذكر بعد أن سبق وأنجبت طفلتين، ونقلت في البداية إلى مركز نيوما ساروج في كابو، ونظراً لعدم توفر أي طبيب استشاري مختص تم تحويلها إلى مستشفى ستار بحسب ما ذكرت صحيفة ميرور البريطانية. ويقول راجيف تيواري مدير مركز نيوما ساروج: ولد الطفل برأسين يوم السبت، وكان في حالة جيدة عند الولادة، ولكن مع مرور الوقت بدأت حالته الصحية بالتراجع، وعانى من مشاكل في التنفس، كما لم يكن بالإمكان تغذيته. وتوفي الطفل بعد 30 ساعة من الولادة في المستشفى، وعادت والدته وزوجها وطفلتها إلى المنزل بعد خسارة الطفل. يا سبحان الله. رابعاً، أخضعت الشرطة في بنغلاديش طفلاً مولوداً حديثاً برأسين تحت رقبتها المشددة، بعدما احتشد ما يقارب 150,000 شخص حول المستشفى الذي يركض به لمشاهدته. وتم نقل الطفل من المستشفى الذي كان يتواجد فيه إلى مستشفى آخر، بعد أن خشي المسؤولون من احتمالات حدوث اقتحام من جانب بعض الأشخاص الذين تجمعوا بالخارج، وصدمات بينهم وبين الأم ورضيعها الصغير. وهذه الصورة للطفل، سبحان الله. وأحاطت الشرطة بالطفل كايرون خلال سعي الأطباء لتقدير فرص بقائه على قيد الحياة من عدمها. وقد ولد كايرون بعد أن وضعته أمه قيصرياً يوم الاثنين الماضي، وهو يبلغ من الوزن 5.5 كيلوغراما في مقاطعة كيشابور التي تبعد مسافة قدرها 100 ميل عن العاصمة دهاكا. ومن جانبه أوضح محمد عبد الباري طبيب أمراض النساء: الطفل يمتلك معدة واحدة، وهو يتغذى بصورة طبيعية، كما لديه عضو ذكري واحد وجميع أطرافه مكتملة. لكن المثير بحسب ما وصف الطبيب هو أن الطفل نما وكبر داخل رحم أمه من جنين واحد، لكنه تطور بشكل شاذ. وأضاف: المستشفى هنا غير قادر على تأكيد حقيقة ما إذا كان الطفل يمتلك مجموعة واحدة أو مجموعتين من الأعضاء الحيوية. وقد أعلن الأطباء في المستشفى أنه قبل أن نقوم بنقل الطفل ووالدته إلى مستشفى آخر، كان عدد الجماهير التي التفتت لمشاهدة الطفل قد وصل لقرابة 150,000 شخص، وهم الآن يتزايدون بشكل أكبر. فالجميع حريص كل الحرص على إلقاء نظرة على الطفل، لذلك اضطررنا لاستدعاء قوات كبيرة من الشرطة للسيطرة على الموقف في المستشفى، وهي متواجدة هنا الآن طوال الوقت. رددوا معي: الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.